اليماني فغدين به فأتيت بالكساء اليماني فغطيت به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يطلع لو كان البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا سعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أم إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت نعم إن جدك قد الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جد يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أتأذن لي أن أدخل ما قطعت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخل موتة الكساء صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد فما كانت إلا وسعت وإذا بولدي الحسين قد أقبلوا وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني فثمرت فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت نعم إن جدك وقاقت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جد والسلام عليك يا من اختار الله وتأذن لي أنا أكون معكم تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل مهمة الكساء صلوات اللهم صل على فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين فقال يزيد فاطمة زهرا إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن أمي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي والكساء فقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي يا وسيء وخليفتي والصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل لي تحت الكساء صلوات اللهم صل على محمد ثم أتيت نحو الكساء فقلت السلام عليك يا أبدا يا رسول الله أتأذن لي أن نكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء صلوات اللهم صل على محمد فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرف الكساء وعما بيده اليمنى وإلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحمتي لأمهم لأمي دمهم دمي يلمني ما يلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حربهم وسلم لمن سلمهم وعدو لمن أداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فجل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك
عليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد. فقال عز وجل يا ملائكتي ويا سكانا سماوات إني ما خلقت سما مبنية ولا أرض مدهية ولا قمر منير ولا شمس مضية وفلق يدور ولا بحر يجري ولا فلق يشري الله في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكسان. فقال الأمين جبريل يا رب ومن تحت الكسان. فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة وهم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها. فقال جبريل يا رب أتأذن لي أن أحبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا. فقال الله نعم قد أذنت لك. فحبط الأمين وقال السلام عليك يا رسول الله يا العلي الأعلى. يقرأ السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سما مبنية ولا أرض مدهية ولا قمر منير ولا شمس مضية وفلق يدور ولا بحر يجري ولا فلق يشري الله لأجلكم ومحبتكم. وقد أذن لي أن أدخل معكم فلتأذن لي يا رسول الله. فقال رسول الله عليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبريل معنا تحت الكساء صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال لي أبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد. فقال لي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبر هذا في محفل من محافل أهل الأرض في جمع منشيتنا ومحبينا إلا ونزلت لهم الرحمة وحفظ بهم ملائكة واستغفرت لهم أن يتفرقوا. فقال علي إذ ولفظنا وفاز شيتنا ورب الكعبة. فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني من رسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض في جمع منشيتنا ومحبينا وفيه معموم إلا وفرج ولا مغموم إلا وغم ولا طالب حاجات إلا وقدر حاجته. فقال علي إذا ولفظنا وصعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وصعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اجعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين وأولاده المعصومين صلوات الله عليهم أجمعين. يا إله اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمد وآل محمد. قاف لما صليت وسلمت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. صل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وعباد الله الصالحين. اللهم بحق محمد وانت المحمود وبحق علي وانت الآلى وبحق فاطمة وانت فاطر السماوات والأرض وبحق الحسن وانت المحسن وبحق الحسين وانت قديم الإحسان أن تصلي على محمد وآل محمد. या इलामीन आज जश्न गदीर के हवाला से परवरदिगार बानिया ने जश्न की तौफीकात खैर में इजाफ़ा फरमा। मालिक जिसने इस खानवादे के बच्चे बैरून मुल्क हैं उनकी मुहाफ़ज़त फरमा। इस हदीस किस्सा आज के दिन का सदका या इलामीन इस खानवादे के जितने अफराद चल बसे हैं उनके दर्जात बुलंद फरमा। जुमला हाजरीन में मोमिनीन मोमनात के जितने भी वालिदैन अजीज़ व अकरबा बहन भाई तेरी बारगाह में पहुँच चुके हैं मालिक उनके दर्जात बुलंद फरमा। सबको पाकों की गुलामी में जगह नशरीफ़ फरमा। हाजिर मन अल्लाह जितने तशरीफ़ फरमा है सब की तौफीकात में खैर में इजाफ़ा फरमा। मालिक इमाम
या आलमीन राशिद भाई जिस दोस्त के लिए मेरे अल्लाह दुआ फरमा रहे हैं, मालिक मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद की इज़्ज़त और अज़मत का वास्ता करके उनको जल्द बहाल फरमा। अपनी नौकरी पे मेरे अल्लाह उनको जल्द बहाली नसीब फरमा। गुलफाम के बेटे को मेरे अल्लाह इमाम रज़ा बादशाह की नालैन के सदके उसकी ज़बान को मेरे अल्लाह जारी फरमा। गुलफाम को परवरदिगार इमाम हुसैन के सदके मुल्क पाकिस्तान के नामवर ज़ाकिरीन में शुमार फरमा, वक्त बुलंद फरमा। मालिक जितने हमारे ज़ाकिरीन हैं मेरे अल्लाह मौलक मुअज़्ज़म उसको भी मेरे अल्लाह ज़ाकिरी फील्ड में कामयाबियाँ नसीब फरमा। हाज़रीन में जिन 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 दिलों में जो जो नेक मकासद है वो पूरे फरमा। जो बीमार हैं उनको सेहत अता फरमा, जो मकरूज़ हैं कर्ज़ दूर फरमा। आज के दिन का सदका परवरदिगार हर मोमिन अंदरून मुल्क बैरून मुल्क मेरे अल्लाह जहाँ जहाँ भी तशरीफ़ फरमा है मालिक सब की इज़्ज़त आबरू जान माल की हिफाजत फरमा। जो दुआएं कबूल हो चुकी हैं तेरी बारगाह में मिल के सईदा शुक्र अदा करते हैं, जिनके लिए दोबारा पेश कर रहे हैं मालिक जल्द पूरियाँ फरमा। हमारे वारिस सरकार बक़ियतुल्लाह का वक्त मालूम और वक्त मुअय्यन के जब ज़हूर हो हम इस काबिल फरमा कि मौला के कदमों की खाके पाक को चूम सके। उनके नौकरों में हमारा शुमार फरमा। इस इमाम की ज़्यादा से ज़्यादा मार्फत से माला माल फरमा। बिजाए मोहम्मद वालिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन बावाज़ बुलंद सलावत। तमाम मोमिनीन से इल्तमास की जाती है कि ज़ाकिरीन तशरीफ़ फरमाए हैं, लिहाजा अपने अपने घरों को छोड़ें और